مثل سوداني بقول لك يعني أسأل مجرب ولا تسأل طبيب. أخوكم السماني آدم حامد مالك أنا كنت صوفي، وكنت ماخذ الطريقة السمانية وماخذ الطريقة القادرية، طريقتين يعني، وكنت مقدم في الطريقة السمانية. وكان عندي كل يوم اثنين ليلة، كل يوم اثنين بدق النوبة جنب البيت وبنصب الرايات وبسوي الفتة والبليلة وبجمع الناس في الحي عشان يجوا شنو يذكروا الله بالنوبة وينطقوا حي قيوم حي قيوم بالنوبة. دنجد ده كله كنت قاعد أعمله. عندي خيمة في المولد سويتك سنة واحد منها وتاب الله عز وجل علي وتركت التصوف. نعم تركت التصوف بفضل الله عز وجل أولا، ثم بفضل هذه الدعوة السلفية المباركة تركت هذا المنهج المنحرف. والله يا أخواننا الصوفية دعوة إلى الشرك بالله، دعوة إلى البدعة والخرافة. أيوة والله كل القصائد اللي بيقولوها أخواننا هنا نحن كنا بنعتقد عقيدة عديل. شفت كيف بناديهم دي كنا بنعملها عديل. يعني أنا مشيت قبب ومشيت زيارات جوا القبة أنت بتطوف زي طوافك بالكعبة، حاجة شفتها بعيني وعملتها الحمد لله ربنا تاب علي. بنطوف وبنسأل الميت، بنسأله النفع وبنستعين منه من الضرر. الميت الشيخ بنعتقد فيه. كنا بنعتقد كل القصائد اللي بيقولوها اخواننا ديل والشباب ديل جزاهم الله خير وبينوها للناس. ممكن المنهج بتاع بيان يكون فيه غلظة وشدة، لكن هو عنده دليل على الكلام ده، عنده دليل انه يبين بهذه الصورة. والله الكلام ده كله كنا بنعتقده وكنا بنطبقه وبنعمله. واخطر عقيدة كنا بنعتقدها انه الشيوخ بيعلموا الغيب، انه الشيوخ بيعلموا الغيب. والكلام ده يعني أصل له البرعي في قصائده زي ما قال قومات نزاور للأولياء الأكابر، منهم خفي الحال منهم مجاهر منهم عليم بالغيب ظاهر وباطن. يعني كنا بنعتقد انه والله الشيوخ لا بيعلموا الغيب. واحد عنده مشكلة عنده حاجة رايحة له بيمشي لمنه للشيخ عشان يسأله انه يرد له حاجته دي او يقضي له الحاجة بتاعته. وربنا سبحانه وتعالى قال للنبي شنو؟ قال له قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. الكلام ده للرسول عليه الصلاة والسلام أفضل الخلق وأشرف الخلق صلى الله عليه وسلم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. نعم والله الصوفية دعوة إلى الشرك بالله عز وجل، الكلام ده أنا مجربه، ودعوة إلى البدع. يعني انت بتذكر الله بالنوبة كيف يعني؟ ده يعني النوبة دي كنا بندقوها بننطط لحد ما العرق يكب حي قيوم حي قيوم حي قيوم الله الله. يعني حاجة استهزاء بالدين يا أخي، استهزاء. أيذكر الله عز وجل بهذه الطريقة؟ أيذكر الله عز وجل بهذه الطريقة؟ أنا لما خشيت ذاتي لاوست، أنا لما خشيت بنية التمسك بالدين صحيح. أنا أبوي صوفي وعندي أخوي في البيت صوفي الجد كمان. يعني نحن حينا كله صوفية وبنمشي الزيارات في الصابونابي هناك عندنا في ولاية السنار. كيف الكلام ده عندنا؟ يعني نحن هناك. بس الأخ قال أنا من أسرة صوفية، لكن أنت ما تعمقت في التصوف. أنا تعمقت في التصوف، كنت مقدم عديل بلبس جلابية خضراء، عندي رايات، عندي نوبة، عندي خيمة ساعة مولد كمان، خيمة ساعة مولد يا أخواننا تخيلوا. أيوة والله. فشفتوا يا أخواني الكرام الصوفية دعوة إلى الشرك. أنا بقول لك عديل والله، أنا والله قلت على أبوي والله، وهو بقول لك نحن علمنا. أنا لما خشيت قلت له داير العلم والله قعدت مع الشيخ. طبعا الشيخ الأول كذا نقص لكم قصته، لما أداني الطريقة أنا لاوست منه. كيف؟ لأنه كان زول مترفع متكبر اسمه الشيخ السماني في منطقة اسمها معيدان علينا هناك. يعني أول حاجة الزول ده قاعد في كرسي فخم كده بتاع المكاتب ذاك، اللابتوب بتاعه قدام، السماعات في اذنينه، قاعد يا زول الجماعة يجي يخطوا له البياض ويعزم لهم. ده الشيخ السماني ده. نحن جينا الناس السوكي أخذنا الطريق، أذن الآذان بتاع العصر، قفلوا الشيخ جوا أوضته ونحن مشينا الجامع جوا المسجد صلينا، واحنا قلبي كان يا جماعة الشيخ ده وينه ما جا صلى معانا. قلت له يا أخونا الودانا الغشانة اسمه عبادر الله يهديه إلى الصواب، قلت له يا أخويا الشيخ ده ما جا صلى معانا. قال لي يا زول هوي الشيخ ده بصلي في مكة انت يا زول. الكلام ده والله يا اخوان الكلام ده قالوا لي شخصيا،
قلت له يا زول الكلام ده صحيح؟ قال لي انا سكت على كده، ما كان عندي علم عشان اقدر اردها. وعبد الله بن مسعود يقول ولقد رأيتنا وما يتخلف عن صلاة الجماعة إلا منافق معلوم النفاق. شاهد الصحابة كان يؤتى بالرجل فيهادى بين الرجل والرجلين حتى يقام في الصف للصلاة. ما كان بيلعبوا في الصلاة الصحابة، ده شيخ ولي بدي الناس الطريق وبوجههم لرب العالمين وهو بيتخلف عن صلاة الجماعة. دي أول حاجة خلت قلبي أكلني شوية. بعد فترة بنمشي له زيارات وأنا ما مطمئن له. جيت قعدت مع الصوفية في البلد، هم خليط غادرية وبرهانية وسمانية، عندنا عصر كل يوم جمعة، والعصر ده يا أخواننا بتسمع فيه النبذ الفاحش البذيء، بزاء ما بعدها بزاء. يقول لك ده مشربنا بتاع الطريقة. أنا اعترضت، أنا جيت عشان أطلع من الجو بتاع النبذ ده والحفلات وبتاع، وأجي ألقى جو ديني لقيت أسفت من الجو ذاك. والله العظيم صحي زي ما بكلمك. فقلت لهم يا جماعة والله الشيخ السماني ده ما عنده خلوة وما عنده، أنا ده أتعلم الدين يا أخي. الشيخ ده والله قلت له شيخ سليمان، ده اسمه شيخ سليمان، ما عاجبني والله، ما أخذ طريقة غادرية مكاشفية الزول ده وبده طريقة زول مقدم كبير. قال لي يا زول ان احنا طريقتنا دي احسن طريقة الغادرية المكاشفية. قال لي اول حاجة شيخنا عبد الباقي المكاشفي ده قعدني لك قدامه الزول ده. قال لي شيخنا عبد الباقي المكاشفي ويبكي ويقلقش في دموعه. والله يا اخوانا قال لي والله شيخنا عبد الباقي المكاشفي ده عنده كرامات لو حكينا لكم بها الصلوات الخمسة تخلوها. قال لي الرسول جاء في اليقظة ما جاء في النوم، جاء قعد معاه وقال لي يا شيخ عبد الباقي المكاشفي انت ما بتدي الناس الطريقة لشنو؟ قال له والله يا الرسول كان بتضمن لي ناسي ديل انا بديهم الطريقة، تضمنوا لي في الجنة. قال له والله انا اضمنهم لك بخمومهم ورمومهم وسجم رمادهم. قال لي والله اللي باخذ الطريقة المكاشفية النار ما بتاكله لا في الدنيا ولا الاخرة. عديل حلف لي. وفي قصص كثيرة بس انا ما داير اطول على الناس، لكن دي القصص اللي بيحكوها لي رغبني في الطريقة بتاعته. تجاز من ضمن القصص برضه قال لي انه الشيخ ده بيحيي الموتى يعني، وقال لي تعرف سموه المكاشفي ليه؟ لانه بيكشف ما في القلوب. يعني عارف انت لما تجيو كده بكاشفك كك بيعرف انت جواك فيش، انت جاي ليه ذاك. عديل والله قال لي كده. قال لي يا اخي كان في مرجات ماشيه الحج عندها بنيه صغيره، قالت له يا ابويا المكاشفي بتدي امانه فوق رقبتك امشي احج واجي. هالمره فاتت وجات لي قد بنتها ماتت، بقت للشيخ هنا في رقبته. بنتي بس قالت لي ما بعرف. قال لها يا مرة بنتك ماتت قبال كذا شهر ودفنها. قالت لها انا بنتي بس دايرها هسي، انت شيخ على شنو؟ لازم تجيب لي بنتي. قال ابونا الشيخ المكاشفي والله يا جماعه بتذكر الموقف ده والزول بيبكي. الكلام ده قبال 4 سنوات، انا كان عمري 17 18 سنه معاك فيه. قال للحوار بتاعه يا فلان تعال. فلان ده قال له تمشي قبر فلان اتدفناه قبال كم يوم وتقول لها قال لك يا ابويا الشيخ المكاشفي تقومي باذنه كمان. قال لك الفقير ده استغرب ذاته تحير، قام فات بس فات وقف في القبر كده. ويا اخونا والله لازم هذه الافكار تنقض، ولازم هذه تنقض بهذا الاسلوب، لانه في ناس كتار معتقديننا، في ناس كتار ماشيين عليها. انت كم ما وريته نصاح ما بموتوا على كده، ودين شالوا حق الله ودونا العبيد. لازم الناس تتكلم، لازم الناس تبين، كما بينت الله بيسألنا كلنا بعد يوم القيامة. قال الفقير ده فات القبر ووقف في راس البيت قال لي يا فلانة ابويا الشيخ قال لك تقومي باذنه. البيت دي كم قامت؟ زورك ده قال لك جرى خاف. قال البيت دي جات من سمعت جات البيت المكاشفي قال للمرة تعالي ديك بيتك سوقية وامشي. المرة قال ساقت بيتها وماشية كده، البيت مرقت من بيت المكاشفي وقعت البيت ميتة ماتت تاني. المرة قالت آمنت بيك يا المكاشفي، يعني رديت لي امانتي حييتها لينا كده شنو كده اطمئنيت انه بنتي ماتت صحيح. بعد ذاك قاموا فاتوا شنو دفنوها. قالوا الفقير ده قام جاو قال لي ابويا الشيخ يا اخي دي درجة شنو الوصلتها دي ذات، حتى ما بتقول باذن الله. يعني انت قلت ليش يقول لها قومي باذنه ولا باذن الله ذاته يا الشيخ؟ قال لي يا فلان انا لو قلت لك قول لها قومي باذن الله واذن الشيخ كان المغامر دي كلها قامت وجات وراك. ده الكلام اللي قالوا لي. والله يا الزول ده صوفي كبير ولا الان صوفي ده شفت تجي تقول له يا اخي لما تعتر له طوبه كده يا المكاشفي، قايم يا المكاشفي، قاعد يا المكاشفي، شارب مويه يا المكاشفي، ما بس احواله كلها المكاشفي يا جماعه. والله نحن صوفيه الكلام ده ما كان بيسرنا.
أسي تمشي تقول له يا عم فلان يا أخي ما تقول يا المكاشي والله عنده بسطونة خطية بس مخصوص للناس اللي بيقولوا له الكلام ده غلط، مبرمج على البرنامج ده. فأنا الداير أقوله إن الصوفية دعوة إلى الشرك بالله ودعوة إلى البدع، تريد أن تصرف الناس عن التوحيد وعن السنة النبوية المطهرة. الكلام ده أخواننا جابوه من الكتب، لكن أنا بقول لك إنه هو واقع موجود، والأخوان المسلمين سكتوا عنه، وجماعة أنصار السنة الموجودة هسه ساكتين عنه، وناس كتار ساكتين عن الكلام ده وما ينبغي أن يسكت عنه. سكت عنه علماء الأمة رغبة أو رهبة، ساكتين عنه ليه؟ ده ما باطل. مفترض الصوفية ذاتهم المتعلمين العارفين ده صح وده غلط، هو ما في شيخ بيقول للناس تعال اعبدوني، لكن ما قاعد يقول لهم ما تعبدوني، بيقول شعبك انت بتحبي له زي ده استجيت عشان جاي تقبل يده بمد عليك. والله العظيم ما بقول لك يا اخي لا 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 لا، بل عديل واحدين دول بيقول لك نحن اولياء عديل ينادوك تعال. ده حال الصوفية، دي الصوفية الموجودة الان، ودي هل بينتقدوا فيها اخواننا ديل. والله الذي لا اله غيره هذه دعوة مباركة، هذه دعوة مباركة، هذه دعوة مباركة، واسأل الله ان يبارك فيها وان ينقذ بها اناسا كثر قد وقعوا في هذا الغي وفي هذا الضلال. فأسأل الله عز وجل أن يردنا إليه ردا جميلا، وأن يأخذ بنواصينا إلى البر والتقوى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وجزاكم الله خيرا وبارك الله. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قناة البصيرة الفضائية، قناة الدليل والبصيرة.